السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا سيزي تاع لو بون دو ريسبسيون. باش نديرو ان بون دو ريسبسيون نروحو لو بوطون اشا بون دو ريسبسيون. دونك الشي كاع اللي غادي نديرو بون دو ريسبسيون فالابل في كاع لي زوتر بياس، سوا بروفورما سوا كوموند سوا روتور. هادو سي دي بياس برك، وحده تزيد في ستوك، وحده تنقص من ستوك كيما لي بون دو روتور ولا فوار اشا فاكتوري، كيما بروفورما ما تنقص ما تزيد في ستوك. حنا نديرو ليكزومبل تاعنا في البون دو ريسبسيون تاع ان اشا. غادي نشوفو هنا بلي لارتيكل تاعنا اللي غادي نشرو منه ندو اكزومبل تاع لا فامي بي. هاهما شو لا كونتيتي تاعهم كاع زيرو. نروحو لا فامي ا، لو سول برودوي اللي فيه ستوك هو هذا فيه 27 لارتيكل ا، الاخرين لا كونتيتي تاعهم كاع راهي زيرو. نديرو ان بون دو ريسبسيون، نديرو نوفو، نجيبو لو فورنيسور تاعنا. لو فورنيسور نجم نجي هنايا ريزو سوسيال وندير ريشيرش، كيما نكليكي عليه ديريكتومون. باغ اكزومبل غادي ندو هذا عمر، نجي هنايا لا ليست دي زارتيكل، نجم نحوس على لارتيكل تاعنا بار ديزينياسيون ولا بار ريفيرونس ولا ريفيرونس ايكيفالون. هادي راهي كاينه اون فيديو سبيسيالمون يتفهم لا ريفيرونس ايكيفالون كي تخدم. هنا ريفيرونس ارتيكل سوا اللي عندنا لو كود نسيزوه، لا ريفيرونس تاعنا نسيزوه. دونك كيما هنايا نجم ندير باغ اكزومبل ا 200 pourcentage 6. شتو راه جاب لي كاع اللي يبدا ب ا 200 ويكمل ب 6، وندير اونطري. كيما نجم نجي هنايا ديزينياسيون ديريكتومون بلا ما نستعمل لا سوري، نكتب باغ اكزومبل A2. صاي نعرف الارتيكل تاعي A2 ما كانش بزاف لي في الاسم تاعهم كاين A2. ها كتبت A2 خرج لي. كان نكتب ارتيكل يخرجوا لي كاع اللي يبدو بارتيكل. نزيد معاها بورسونتاج، ندير باغ اكزومبل B1. ها ولا جاب لي اللي يبدا B1 يا سيت سويت. هادو كان راني حافظهم كاع، خاصني شرينا من البي 2 وشرينا من البي 3. فوالا كيما هنايا نجم نجي هنايا ندير 1 2 4. ها ولا لارتيكل ا جبته بريفيرونس ايكيفالون. دونك هنا سي لا سيزي رابيد، خاطش نجم نديرو لا ميثود ستاندار اللي هي نجي هنايا لي 3 بوطون وتخرج لي لا ليست دي زارتيكل. نكليكي هنايا في ريفيرونس وندير اون ريشيرش في لا ريفيرونس. باغ اكزومبل ندير ديريكتومون pourcentage 5، عطاني لارتيكل تاعي اللي يبدا اللي فيه 5. نجم نجي هنا ديزينياسيون، نكليكي هنايا على لا بار ديزينياسيون وندير هنايا 5. ما كانش، شوفوا ما عندناش. وكندير 3 يخرج لي الA 3 والB 3، خاطش يزوج فيهم لو 3. كنت مقادر من البداية ندير A 3 ونضرب اونطري في الكلافي. ها ولا زاده. وعندنا لا ميثود تاني اجوتي، هاي على لو بوطون اجوتي. هلا اجوتي يعطينا توجور لا ميم ليست. هاي لا عندنا هنايا اونجستري لا لين. لا لين ماشي اوبليغاتوارمون نكليكي على اونجستري باش يزيدها هنايا في الحساب. نجم نهود غير بلا توش با تاع الكلافي، عندها لو ميم ايفي تاع اونجستري. عندنا هنا لو بوطون سوبريمي باش سوبريمي لين، باغ اكزومبل كيما هنايا بي 2 رانا مسيزينه ديجا هنا وهنا. دونك نجي هنايا نكليكي على سوبريمي. ها ولا كلعته. كيما قادر نستعمل كونترول سوبريم في الكلافي. ها ولا باغ اكزومبل نعيط لارتيكل تاعي A5. ما عندناش A5، نديرو A3. ديجا رانا مسيزينه هنا كتشوفو 2 فوا. باين سوبريمي ندير كونترول بلس سوب في الكلافي. هاي لا ندرك على اونطري في الكلافي. هذا راكورسي كلافي. عندنا لا ليست تاع لي زارتيكل، نجمو تاني نستعملو نوتر ميثود كونترول ا. ندرك دارك على كونترول في الكلافي اللي جايه على اليسار كاع تاع الكلافي وندير ا. ها ولا شغله هنا راكم تشوفوا باللي لا ريشيرش ما عندهاش لا كولون تاعها وراهي دير لا ريشيرش، خاطر الا تكون هنا صفوريه في لا كولون
دونك كيما هنايا نجم نخدم براكورسي كلافي اللي هو كونترول فلاش غوش ولا ادروات. هاي لا راكم تشوفوا هنا راني ندرك على لو بوطون غوش، ها ولا جابها لي في ديزينياسيون. دونك لا ريشيرش غادي ندير في ديزينياسيون، ندير بورسونتاج بي 3 ها ولا خرج لي. نبغي ندير لا ريشيرش بار ريفيرونس، هاي لا صفوريه راهي في لا ريفيرونس، ندير بورسونتاج 7 يخرج لي لارتيكل تاعي ها ولا 7. دونك هادو دي راكورسي كلافي كيما هنا تشوفوا. هنا راه كاين هنا مكتوبه كونترول تي لا ريشيرش تيير باش نبدلو لو تيير تاعنا. لي بوطون اللي عندنا تاني على البون كاع كيما راه عندنا انجستري، عندنا انولي وعندنا سوبريمي. هنا هادو لي بوطون ابيرسي امبريمي يبانو مولين انجسترو لا بيس تاعنا. عندنا هنايا لو كليك دروات بلا سوري سور لارتيكل باش يعطينا لافيش تاعه، لافيش ارتيكل. على شاك ارتيكل نجم نشوف لافيش تاعه او ميم طون راني في البون دو ريسبسيون ما يشوف ليستوريك. ها ولا نعيط له هنايا. عندنا هنايا انسيرسيون اوتوماتيك، انسيرسيون اوتوماتيك باغ عندنا ليكتور كود بار سون فيل، وكان نكون مكوشي هاد لاكاز ونهود الكلافي ونحط هنا الكورسور. اشاك فوا نفوت ان ارتيكل يدير لي ان سولد لين. اشاك فوا هنا دون لو كاو راك تخدم وحدك، لا عندك باغ اكزومبل ان ليكتور كود بار سوا سون فيل ولا فيلار ولا لا بول 2 دي. وعندنا هنايا دوطخ انفورماسيون نجمو نكتبوهم في البون تاعنا. لا ريفيرونس دوك باغ اكزومبل بروفورما نيميرو فلانيه. عندنا هنا بيس دوريجين معناتها باغ اكزومبل عندنا بروفورما وحولناها لبون دو ريسبسيون، هنا يكتب لك لو نيميرو اللي جات منه بروفورما نيميرو فلانيه، ولا بون دو كوموند درت اون كوموند يجيب لك هنا لو نيميرو. شالا تكون استعملت لوبسيون تاع كوبيي لو بون دو كوموند اون بون دو ريسبسيون. لا ميم شوز ميم في لا فاكتور. ديفير هنايا نجم نكتب دي زانفورماسيون اللي نبغي. وعندنا هنايا هاد لا بارتي التحتانيه هادي فيها لي طوطو، فيها لو مونطون اور تاكس بروت، لا ريميز remise en pourcentage, هذا total remise, montant hors taxe remisé, le mode règlement ou la trésorerie. Le mode règlement, on a à terme ou chèque ou espèce. On a espèce timbre dans le cas où il y a le timbre, nous facture d'achat. Ou on a versement bancaire, le timbre, mais un versement bancaire. Par exemple, dire espèce timbre, le timbre, on a la trésorerie, soit caisse, soit banque. On va voir d'autres caisses ou d'autres banques. On a la caisse. On a la TVA. Madame, on a la TVA dans les articles. On a le montant TTC. Le reste à payer fait le bon de réception. On a le solde précédent. On voit le nouveau solde. Le solde précédent, c'est le solde initial. Alors, il y a une vidéo qui va dire le solde initial, soit client, soit fournisseur. On a le versement. On a plusieurs versements. Le fournisseur تاعنا. نكملوا هنا les articles ونعاودوا نقولوا هاد la partie versement. عندنا هنا la quantité. كم تشوفوا هنايا. هذه la quantité actuelle شحال راه عندنا في هاد اللحظة اللي درنا البون دو ريسبسيون تاع شاك ارتيكل. هنا عندنا 27 هادو جامي مشينا منهم تشوفوا زيرو. هنايا لا جيستيون تاع باركولي انا شفناها قبيلات راه كاينه اون فيديو عليها. لو بري هنايا لو بري باغ اكزومبل نحط هنايا باغ اكزومبل هذا خلصناه 2500. هنا عندنا 3000. هنايا خلصناه 50 دينار وهنا 300 دينار. Pour la mise à jour automatique des prix d'achat et prix de vente في la liste des articles. هذه سي فيديو تانية راهي كاينه تفهمكم كيفاه تاكتيفو ديزاكتيفو لوبسيون اللي دير لا ميز ا جور تاع لي بري. خاطر حنا عندنا هنا نوفو بري دو فونت مي بون هادو نسيزوهم من يكونوا ماكتيفين لوبسيون تاع لا ميز ا جور اوتوماتيك يديرونا اوتوماتيكمون في الارتيكل في لا ليست دي زارتيكل. هنا من شرينا راه عندنا لونسيان بري داشا شحال شريناه الارتيكل هذا. عندنا هنايا اونسيان بري دو فونت.
عندنا هنايا لو ديرني بري تي تي سي معناتها شحال خلصناه لا ديرنيير فوا مي شحال خلصنا لا ديرنيير فوا على كاع لي فورنيسور لو ميم برودوي كيما راكم تشوفوا هنايا عندنا لا تي في باغ اكزومبل هاد لارتيكل نسينا ما درناش لا تي في نزيدو لا تي في هايلا 19 فوالا هنايا دوكا راك تشوفوا عندنا 92847,50 دونك نجيو هنا فيرسمون باش نزيدو دي فيرسمون هنا نديرو اجوتي باغ اكزومبل ندير اجوتي 92,000 باغ اكزومبل عطيناه 80,000 هيا نديرو 60,000 اسبيس تامبر نديرو كاس دونك هنا نجمو نديرو اسبيس خاطر ماشي هنا اللي غادي يحسب لي التامبر خاطر كنجيو هنايا شوفوا ها ولا التامبر حسبه هنايا حسبه بارابور شا كتبنا هنايا هالا فيرسمون شوفوا الاول نولو هنايا solde reste à payer solde précédent nouveau solde نجمو نولو هنايا فيرسمون نزيدو un autre versement ها ولا ندير هنا ajouter وندير هنايا par exemple 32,800 ندير par exemple زدنا لها 10,000 دينار ها ولا نجمو نزيدو هنايا plusieurs versements هنا عندك لو بوطون ajouter باش تزيد لو فيرسمون لو بوطون modifier وعندك هنا لو بوطون supprimer باش سوبريمي اللي وعندك لو بوطون ديبليكي كيما هنايا باغ اكزومبل عندي لو ميم مونطون هذا 10,000 دينار كليكي على ديبليكي ها ولا زاد لي دو فوا هالا سوبريمي نقلعه عندنا هنا بيي دو باج عندنا دي موديل دامبريسيون وين افيشي تحتها كاع اون كلوز ولا اون انفورماسيون تخرج في الباد باج تاع لافاي تاعي ديتاي هنايا شاك ارتيكل نبغوا نكتبوه ان ديتاي عليه نكتبوه هنايا ولا كان عندنا ديتاي شاك فوا غير هو يتعاود في لا كرياسيون تاع لارتيكل ولا نولو لارتيكل تاعنا نموديفوه في لا ليست دي زارتيكل ونكتبو تما ديتاي واللي يجيبه هنا اوتوماتيكمون هنايا شاك فوا نانسيرو هاد لارتيكل عندنا لي مود دو ليفريزون عندنا لي نيميرو دو سيري تاع لي برودوي سورتو بور كاع لي برودوي الكترونيك باش دير ان سويفي تاع لا غارونتي سوا بون ريسبسيون ولا بون ليفريزون بعد نشوفوها ان شاء الله وهذه انفو ارتيكل كيما ديتاي نجي هنايا نكليكي على انريجستري صاي كملنا دوك مين درنا حنايا هاد لوبيراسيون على هاد الفورنيسور عمر راك تشوفوا هنا لو نوفو سولد تاعه سي 22,847 دوك عندنا هنايا ان سولد نزاد في الفورنيسور وعندنا ان كونتيتي اللي زدناه حنا في اللوجيسيال غادي نكبر شويه لي كونتيتي خاطش نسحقوا بعد بور لي زيكزامبل اللي راهم جايين فوالا نديرو 100 نديرو هنايا نديرو 50 60 هنايا نديرو 100 فوالا ندير انجستري فوالا غادي نشوفو هنايا 1,133,000 غادي نلقوها في السولد تاع الفورنيسور ونشوفو هاد لي كونتيتي نزادو في الارتيكل ندير فيرمي نروح على ليست دي زارتيكل كليكي على توس باش يبانو لي كاع لي زارتيكل فوالا كوم تشوفوا على ارتيكل ارتيكل A2 كاع اللي زدناهم في الستوك ها هما باش نشوفوا السولد نروحوا لا ليست دي تيير نشوفوا عمر وراه مسجل ها ولا عمر ها ولا 1,133,210 لو سولد اللي بقانا من البون دو ريسبسيون تاع ابخي لي فيرسمون